السلام عليكم خوت، مرة اخرى في فيديو اخر. ان شاء الله هذه المرة نحاولوا نتناولوا les différents plans ونركز لكم على des plans اللي الاغلبية كيسولوني عليه، مثلا plan de fondation. نشرح لكم plan de fondation من امام ال centre ديال عين البرجه. المهم ستيلو ما كاينش، كاين هذا القلم هذا كتشوفوا فيه، نحاولوا اننا على الاقل نخدموا به شي حاجة، نبينوها به وصافي نفيدوكم شي حاجة، و في قريب العاجل ان شاء الله نديرو شي حاجة professionnelle كيف الفيديوهات الاولين ونشرحو فيهم شي حاجة اللي مزيانه. ما علينا، les différents plans يعني انواع ديال les plans، انواع مختلفة ديال les plans. نبداو. اول حاجة، الا بغيت انا نصايب واحد ال plan خاصني plan de masse، خاصني la limite ديال هاد ال construction ديالي. la limite ديال ال construction يعني ça veut dire les points limites de la construction. comme exemple مثلا عندنا هاد l'immeuble هذا، هاد les points اللي انا دابا درتهم هنا بال point كيتسموا les bornes. الا قريتهم في l'AutoCAD تلقاو bornes مكتوبة les bornes، هادو هما اللي غادي نحطو عليهم، ولا les piquets. كنديرو les piquets ومن هنا كنديرو العود ديالنا وكنحدو هذه هي la limite اللي غادي نبنيو فيها. نجي مثلا انا غنبني هاد الدار هادي، ها هي، هذا هو الحد ديالي، انا ما خصنيش نمشي نفوتو باش ما ندخلش la zone ديال الجار ديالي ولا نولي واكل من داكشي اللي عندي. هذه اللي خاصها تبنى، هذه هي المساحة ديال البني اللي عندي انايا. انا راه ايد وحده وما عرفتش كيفاش غادي ندير باش نبقى شاد لكم في الكاميرا باش نشوف انني راه غادي في la même ligne. هذا هو ال plan ديالنا مثلا par exemple حد هكا. الا درت غير هاد la limite اشنو كنكون صايبت؟ اينا plan؟ خصني نعرف انايا غير partie وحده الا درتها اش من plan. نحيدو هاد ال pochette عاوتاني تعصبنا، هي راه كتحمي ال portable ولكن quand même نحيدوها باش يبقى الفيديو غادي مزيان. ما علينا، هذا حد هكا غير بحال ما هكا كيتسمى plan de masse. plan de masse هذا هنا plan de masse. هاد ال plan de masse الاخوان قبل ملي كيكون عندو هاد الشكل هذا كنلقاوه فين؟ كنلقاوه في واحد ال plan اخر، هذاك ال plan الاخر كيتسمى plan de situation. كتلقاو دايرين لكم مثلا بحال شي دائرة بحال ما هكا ومزومين زعما عليها، وكيجي هنايا واحد la zone ديال الديور هذا بحال ما هكا مثلا، كيجي كيقول لك هنايا راه كاين rue وهنا كاين rue وهنايا عاوتاني des immeubles مثلا، هادو عمارات ياك مجزئين كيجيو بحال ما هكا كيرسموا لينا حنا هاد ال partie ديالنا حنايا، ال partie ديالنا دايرة بحال ما هكا كيجي كياشوريها لك، بمعنى انني هاي انا فين خدامه هي التجزئة ديالي. مثلا هادي نسميوها رقم 34 ولا رقم 35، هادي 33، هادي 32، هادو مبنيين مثلا وهادي باقا ما مبنياش. هذا اش كيتسمى هاد ال plan؟ هذا plan ديال ال situation ديال البلاصة، situation الوضعية، plan de situation. اذا ال plan de situation كيعطينا وسط واحد مجموعة مباني، كيحد لك كيقول لنا شنو اللي كاين في الجنب تاع هاد المبنى اللي غادي نبني، واش كاين شي غير مثلا شي سميه مشهورة، كيعطيني les limites ديال هاد ال construction شنو اللي كاين في الجنب. في حين انا الا عزلتها وجبتها غير هي الدار ديالي وحطيتها لكم direction محدودة بحال ما كتسمى plan de masse، مفهوم؟ اذا plan de masse هو الركيزة الاولى ديالنا باش غادي نخدموا les plans. الا ما كانت عندنا plan de masse ما غنخدموا لا plan لا والو. voilà حد هكا باين هذا plan de masse. جيت بغيت على اساس ال plan de masse بغيت نصايب fondation، كيجي على اساس ال plan de masse يمكن لي نصايب plan de fondation. نخدم لكم فيه الا كان ما كاين حتى شي اشكال. علاش لا نخدمو فيه بلا ما نبقاو كل مرة نعاود ال plan ونعاود نبقى خدام. مني كنجي انايا نبغي نخدم هاد ال plan هذا plan de masse فيه غير la limite، غير la limite ما فيه حتى شي حاجة. راه نقلبو احسن باش يبقى داكشي منظم. نجيو هذا الاخوان. سمحوا لي، راه هاد ال main levée هذا اللي كندير لكم راه ما مقادش، راه عارف ان هادشي راه ما مقادش، لكن غير كنحاول انني نثبت اذا الكتاب كيتحرك. حتى شي حاجة ما stable هنايا، حتى شي حاجة ما واقفة مقاده، كنخدم عليها. ما علينا، بدنا بحال ما هذا. اش كنديرو؟ اول حاجة كنديرو من ورا ال plan de plan de masse، اش كنجيو نديرو فيه؟ كيبدا داك اللي غيرسمو في الاصل، كيجي كيبدا من وراها، كيبدا يصايب ليه البوطوات، كيهزو كيدير ليه copier في ال AutoCAD وكيخدم. انا دابا ما عنديش PC، مرة نشوف معاكم، وكاينين شي ناس اللي عطاوني كاع les plans ديالهم، ما لقيت كي ندير باش نشوفهم، لان عندي مشكل في ال PC، ما خدامش ليا، ما عندي كي ندير. الاخوان سمحوا لينا وصافي، ما تقولوش هذا راه ما بغاش يجاوب لينا ولا ما بغاش يشوف لينا. بالنسبة للاجوبه، انا راه ما كنجاوبش vraiment، ما يمكنش ليا نجاوب لواحد على خدمة عطيها ليه ال prof ديالو، غير مجرد انا نطلع عليها ولا نعاونو، نقول ليه الارشادات ديالي واش داكشي صحيح ولا غلط. هذه ايه متفق معاهم، نقدر نديرها، ولكن الناس اللي ما درتش معاهم حتى بحال ما هكا يعرفوا بان راه مشكلتي في ال PC. انا ال PC راه ما عنديش، كان عندي دابا ال PC غير خدام مزيان، راه نصايب مع الخوت، ما كاين حتى شي اشكال. ال PC راه مرة يخدم مرة ما يخدمش، l'AutoCAD ما خدامش فيه. ما علينا، هادشي اللي صايبت انا دابا شنو قلنا؟ غنصايبو les poteaux. Les poteaux هما هادو poteaux. Les poteaux كنقول لك فيهم شحال، مثلا فيهم 20 على 20، 20 على 25، 25 على 25، 25 على 30، الى غير ذلك. المهم هادو كيعطوك الطول والعرض ديالو. مثلا اش نقول لك، هادو ها هما بوطوات. الا جا الاستاذ وقال لك صايب ليا les longrines، صايب ليا plan فيه غير les longrines. Les longrines هما اللي كيربطوا ليا اخويا ما بين ال poteau وال poteau، بحال ما كال poteau مع هاد ال poteau مع هاد ال poteau هكا، كنولي كنكون صايبت انا les longrines. Les longrines كيربطوا ليا les بوطوات، وحتى هاد les بوطوات اللي الوسط، كاع هادشي غيتسمى les longrines. Longrine الا كان في ال fondation، فتنا ال fondation، طلعنا ال rez-de-chaussée، الا كان ال plan ديال fondation في les longrines ديالو، les longrines في ال plan de fondation كيبان les longrines وكيبان معاهم ال chaînage. اذا هنا نبداو دابا نهضروا على مرحلة ال plan de fondation. ال plan de fondation من اكثر الركائز اللي كنركزوا فيهم هو اننا نقولوا شنو كيبان لينا من الاعلى. اول حاجة غادي نصادفوها ملي غنقطعوا ال plan من الفوق باش ما يكونش واحد الغلط، لان الاغلبية كيجي كيبين. المهم انا نهضر لكم على دوك les points ملي غنوصل لهم. اول حاجة الاخوان، بغيتي تصايب plan de fondation، رسم la limite، صايبو ردو plan de masse، من وراها صايب البوطوات لاصقين في القنت، فهذا قبل ما دير الاطار الداخلي. من وراهم غتاخد ال chaînage. دابا اش درنا؟ Limite، درنا la limite، من وراها درنا poteau، بوطوات، من وراهم نديرو ال chaînage. ال chaînage كتكون فيه 40، كتكون فيه 40 عذرا. اذا غنديكالي هذا ب40، يجي هوك، غنديكالي هاد الخط ب40، غنديكالي هاد الخط ب40، غنديكالي هاد الخط ب40، غنديكالي هذا ب40، وغنديكالي هذا ب40. هذا كنكتبو عليه CH chaînage، الرمز ديال ال chaînage هي CH، كنكتبوه في كاع المناطق. مثلا بحال ما هكا صار باين بانه راه chaînage هاد البلاصة هادي. حد هنا نقولوا باللي القضية راها مفهومه. هذا chaînage. ملي كنصايبو ال chaînage علاش خصنا نركزو؟ خصنا نركزو على حاجة اخرى كيقولوا لها longrine. من ورا ال chaînage كاينه LG longrine، كنرمزو لها ب longrine. Longrine تشدينا البوطوات، بوطوات هم يلاه هضرت عليها دابا. المهم هذاك الشرح ماشي ضروري، انا شرحت لكم شنو هي longrine وفين كتكون وكيف واش التسمية الثانية ديالها اللي هي poutre ملي كتكون في ال rez-de-chaussée. حنا دابا في ال fondation، حنا هكا صايبنا les longrines. كتلاحظوا الاخوان كاين هنا واحد التداخل ما بين هذا الخط وما بين هذا. هنا الاغلبية اش كيديروا؟ كيجيو كيعتبروا سيدي، نعتبروا longrine هي اللي كنعطيوها الاسبقيه، هي اللي داخله، هي اللي كتبان لينا. ال chaînage كنقطعوا هذا الخط هذا ما كنبينوش تاع ال chaînage، ماشي اشكال اصلا، هما راه من نفس الطينه بجوجهم بال béton armé، يعني بجوجهم بنفس المادة، يعني واخا يوصل لهنايا هذا وهذا ما نديروش حنا الدخلة، نوصلوا حدا ويكمل هذا مع هذا وهذا مع هذا. يعني هاد الدخلة هادي حد هنايا، هاد الخط هذا ما غيكونش، وهاد الخط غادي تمحيه بالقلم، غيولي عندك بحال ماك، غادي يدور لهاد الجهه، ولا هذاك الشكل هكا. الدخلة هادي اللي بغى يكمل يوصل les longrines، les poteaux، ماشي اشكال، غير ال chaînage بحال غتقطعوه. ال chaînage وقفوه عند les longrines، مفهوم؟ هاد الخط هذا تاع ال chaînage ما يكونش وسط هادي، صافي بلاش. عندنا غير longrines غيمشيو بحال ماك، غيدخلوا les poteaux. ال chaînage غنقطعوه، نوقفوا واحد les longrines. اذا les longrines بحال قلنا عندهم الاسبقيه على ال chaînage، هما اللي كيبانوا على من ال chaînage. الا جيت مثلا قلت لك انايا رسم لي هاد الورقة هادي، راه غادي تبدا، مثلا قلت لك رسم لي هاد الورقه، غتجي la limite ديالها غادي بها، غتجي هنا تلقى لي هذا هو اللي على منها، فوق منها. اذا ملي كتشوف vu en plan كما كتشوفوا دابا في هاد الورقة هادي vu en plan، راه ما يمكنش لك يبان لك شنو تحت من هذا. اذا هذا الا بغيتي ترسم la limite، ترسم la limite ديال هذا، والاخر غيتحد عندو. راه هادي هي longrine وهذا هو ال chaînage جاي غيتحبس هنا، يبان لك بحال تحبس، وهذا غيكمل من هنا وهي غادا تدخل في ال poteau. هذا هو الرسم ديالها. كذلك القضية زيدوا ال chaînage، اش قلنا؟ ملي كيكون عندكم ال coupe كتكون عندكم بحال ماك، هو ال chaînage، عاد تحت منه كاين ال semelle، عاد تحت من ال semelle كاين ال béton de propreté. ملي غنهضروا على السميله وغنكونوا كنشوفوا في الفوق، راه كذلك ال chaînage غيقطع لينا السميله. اذا المرحلة اللي درنا حنا دابا longrine، من وراها نكتبوا S les semelles. مرحلة les semelles، جيت بغيت نرسم سميله هنا تحت من هنايا، راه كاينه السميله، راه غاده، ولكن راه ما بيناش، راه مدرقها ال chaînage. راه افتراضا ان هذه هي السميله، ولكن هذا راه هو ال chaînage، هو هذا الوراق ديال الطوموبيل ديالي انا. مثلا هاد الوراق دابا تاع الطوموبيل راهم ها انت هما ال chaînage. السميله راه ما يبانش لك شنو تحت من ال chaînage، راه مغامق، راه ما يمكنش يبين لك بانها راه كاينه. هي غادا تجي غتخدم على مثلا السميله راها اكبر من ال chaînage، ياك؟ ال chaînage ها هو الوسط. قلت لك انا رسم لي السميله، غتجي غدير ليا بحال ما طن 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 طن، ونفترضوا ان ال chaînage غادي لهيه. اذا مي غتبداها ليا من هنا، من على ال chaînage، تحبس على ال chaînage وتكمل طريقها من على ال chaînage وتهبط وتعاود ديك الساعة الدور طلع كيما عجبها. هادي السميله، ما كيهمش. اذا هادشي اللي بغينا نهضروا عليه، مادام التراتبيه كاين ال chaînage الفوق، ها هو بال gras عامر مثلا ال chaînage، اذا ال chaînage هو اللي غيحكم. عاد غتجي السميله نديرو لها بحال هكا، longrine حتى هي راه على منه، اذا غيتحد فيها وغيجي من هنايا وغيجي هنا، غيخرج من هنا ويمشي ويمشي. هادي حنا رسمنا دابا السميله. ما يجيش حد يقول لي علاش ما دخلناش هنا، ما دخلناش هنا لان هي من التحت ما يمكنش تبان. كيفاش غيبان هذاك الخط ديالها؟ حنا شرحناه، ها هي هادي اعتبروها هي هاد الورقة عندي، انا قطعتها. واش دابا حتى هاد الخط هذا اللي دايز منا غتكملوا ليا؟ لا، راه اللي غتكمل هذا تاع ال chaînage. شوف فين غادي مزيان. جينا بغينا نهضروا على ال béton de propreté. ال béton de propreté هي شفناه من الفوق، كما شفنا دابا السميله. باش نديرو هذا نرجعو هاد الورقة هادي، هاد الغطا ديال ال portable، ها هذا دابا هذا هو السميله. ال béton de propreté خارج عليها، قادرة تحت منها، مصبيين لي صفيحه تحت منها وعاد محطوطة هي باش ما تمسش الارض. كيكون هذا من الجناب داير عليها، عطا واحد المساحة فين هي وسطو. كذلك اذا ال béton de propreté بغينا نخدموه غيجي بحال ما هكا على السميله. مفهوم؟ هادو هنا type ديال ال semelle. بعدا هادي ال semelle isolée، هاد ال semelle هادي isolée. نهضروا على les semelles isolées دابا، من ورا نخدم معكم filante. isolée بمعنى انها عندها la limite ديالها، فيها مترو كذا مترو كذا، ماشي بلايص، المهم ماشي طويلة continue دايرة على ال construction كاملة. هادي هي isolée. ما علينا، حطينا حنا خدمنا. وانا نجيو لهاد ال semelle هادي، هاي كذلك، هاي جينا لهاد ال semelle كذلك الامر ديالها. دابا حنا تناولنا واحد ال partie اللي مهم، اللي شبه مهمة. نجي نشرح لكم دابا هاد ال semelle كيفاش غادي نديرو ليها دابا ب les détails ديالها، كيفاش غنحطوها، وعاد غنجي هنا باش نكمل لكم واحد الحاجة اخرى على ال semelle وحتى هي تفهموها. ما علينا، هاد ال semelle isolée. كاينه semelle كدار hook وكاينه semelle كدار hook. عندها هاد ال nid هاد الاو. انا في الرسم كيفاش غادي نميز بين انني راسم هادي او راسم هادي؟ شوفوا هادي غادا لل poteau، عندها الريوسه ديالها غادي لل poteau. اذا الا بغيت انا مثلا نقول لك بان هادي راه هي هادي، اش غندير لها؟ غنشد من هنا ونجيبها لل poteau خطوطه، هذا غنوجهو بحال راه جاي لهنايا مع المسطره وصافي، ونزكاو هذا تا هو غنوجهو بانه جاي هنا، ماشي ندخلو ندوزو من هاد الخط، لا صافي راه باينة بان هاد ال semelle كي داير النوع ديالها. هاد ال semelle مثلا عادية خليها بحال ما هكا، ال semelle اللي فيها الاو دير لها هكا، هادي مثلا فيها الاو ها هي من هنا غادا ديرها بحال ما هكا. béton de propreté راه دائما راه ضروري، ها هو voilà حد هنا. المهم هاد ال dessin ها هو شوية نظن انه تشرح quand même. ما علينا. قلت لكم حاجة اخرى، جا قال لنا ال prof بان هنايا راه عندنا جار، هنايا عندنا les jars الجيران، فهمتي؟ مني كيكون عندك جارك ما غاديش تدخل semelle تكون نصها تلوحو عنده تما، غتخدم لك ال semelle حدا. افتراضا انا هاد ال semelle اللي باغي تخدم نتايا، مثلا ال semelle مثلا 4 هي S 4، هادي ال semelle رقم 4 اللي قال لك مثلا poteau رقم 4، هاي poteau رقم 4 وال semelle رقم 4. افتراضا هاد ال semelle رقم 4 قال لك S رقم 4 فيها مترو على مترو. افتراضا مترو منين غيبدا؟ ها zéro وتمشي جهة مترو وترسم ليه مترو، وهذاك المترو شو شحال سنتيم ولا شو شحال بين ايش الخدام، انت رسمتي ليه هكا مترو. ولكن من هنا حتى لهنا كي غادي دير لها؟ غتشد ال poteau و l'axe والنص، هاد ال milieu تاع ال poteau اعتبارا بحال ما هكا ديال ال cotation. اذا هاد المترو هادي غتقسم على جوج، ما بين ال poteau من هنا وما بين ال poteau من هنا. l'axe ديال ال poteau هو l'axe ديال ال semelle. المنتصف ديال هاد ال poteau ها نتوما مثلا المنتصف ديال هاد ال poteau ولا المنتصف ديال هاد ال poteau كيكون هو المنتصف تاع ال semelle. اذا المنتصف تاع ال poteau هو النص تاع ال semelle. الا كان ال poteau مثلا هذا هو المنتصف ديالو صايبتو، ال semelle قلنا فيها مترو، شحال يكون فيها من هنا وشحال هادشي كامل مترو. اذا شحال تاخذ هنا وشحال تاخذ؟ نص تاع مترو. اذا هنا 50 سنتيم وهنا 50 سنتيم. اذا من هنا من النص حتى هنا 50 سنتيم، تعتبر من النص دير ال milieu تاع ال poteau وتعتبر 50 سنتيم، وتجي ترسم هنا 50 سنتيم. من هنا للفوق اعتبر 50 سنتيم، غتقول هذا هو la limite وغادي تخدم عليه ها 50 سنتيم في الارتفاع صافي، وغادي تهبط هذيك الساعة هنا مرا مترو، غتدخل كاملة بمترو. في حين ما كانش عندك الجار، نفس القضية اللي درنا تاع المنتصف غديرها حتى هنايا. مثلا هنايا عندنا ما كاينش الجار، 50 هنا و50 هنا و50 عاوتاني هنا و50 هنا. وديك الساعة اصلا حنا كنكونوا درنا واحد الخطوط المتقطعة كيتسموا l'axe du poteau، هذا هو l'axe milieu كيتسمى axe du poteau، axe du poteau، axe هو اللي كيدوز من ال milieu، هذا هو ال poteau، هذا هو l'axe منه. الا كانت semelle دايرة عليه راه l'axe ديالها، كانت اي لعبه راها l'axe ديالها. المهم هذا هو l'axe، مثلا poteau درنا لهاد الخطيطات راهم كيعنيو بال axe. دائما كيكون هاد l'axe du poteau كنديروه على اساسه باش نعرفوا اللي في ال milieu واللي ماشي في ال milieu، فهمتي؟ باش نخدموا هذاك الشيء على اساس ال milieu. مفهوم دابا هاد القضية ديال الاخوان. ال semelle قلنا فيها جوج ديال les types، type عادي و type. كيفاش كنميزو بهم في الرسم بهاد اللعيبات هادو؟ مثلا بالنسبة لهذه غادا تجي من هنا لهاد ال poteau، ما كايناش جهة اخرى صافي، نيشان هذه جاية حتى لهنا، غتكون تقريبا ها كيفاش غتكون هذيك ال semelle réellement دايرة بحال ما هكا، ال poteau طالع بحال شي رجل، هي هادي هاي هوك ولا هكا، تقدر لي جات في الاتجاه الاخر. فهم هاد ال semelle هادي اللي عندنا هنا. اذا هاد النيف غيمشي يعني في واحد لا عند ال poteau direct هذا ولا هذا، خدانا مزيان. حنا دابا باقيين خدامين في ال plan de fondation. ال plan de fondation علاش كيحتوي على limite ديال construction، يعني plan de masse كيبدا يتغير ملي كيضافوا ليه les poteaux. les poteaux كنديروا لهم les axes ديالهم، كنديروا داك l'axe على اساس هذاك l'axe كنخدموا اش كيقولوا ليه les semelles. المهم حنا ملي كنديرو ال poteau كندوزو ال chaînage. خلينا حنا رسمنا l'axe وكنخليو الهدف ديالو، حنا غنهضروا عليه، هضرنا عليه ونعاودو نهضروا عليه عاوتاني. خدمنا ال poteau، جينا درنا ال chaînage، ديكالينا ب 40، صاوبنا ال chaînage، دخلنا les longrines ومحينا البلايص اللي عندنا فيهم ال chaînage مثلا، لان les longrines قلنا عندهم الاسبقيه. مشينا les semelles خدمناهم، مادام هما تحت من ال chaînage اذا راه ما غاديش يبان، غيضركم ديما ال chaînage. البلايص اللي كتلقاه هي ال chaînage، ال chaînage اللي غيحكم ما غيبانوش همايا. من بعد مشينا صايبنا les semelles. Les semelles كنصايبو تحت منهم béton de propreté. اذا البلاصة اللي مشتركة ما بين ال semelle وال béton de propreté، ال semelle مدرقاها وال chaînage مدرق ال semelle وغادا بحال ما هكا. وال béton de propreté راه هو اللي كيبقى فيه غير دوك الحدبات، دوك البعد العرض ديالو اللي كبر منه. هذا ما كان مهم. نكملو. صايبنا هادشي، اشنو كيولي عندنا؟ كيولي عندنا plan de fondation. هذا خوت هو ال plan de fondation. مزيان. هذا type ثاني ديال les plans de fondation. المهم هذا نسميو لكم plan de fondation. سمحوا لي على هذا الرسم المعربز، راه حتى شي حاجة ما عندي حتى اليات اللي غادي نخدم بهم، لا porte-mine لا والو. خدام لكم بقلم وزيد التحراك ديال هادشي وخدام بايدو، ما عرفتش كيفاش غادي ندير. ممكن نحاول بقدر الامكان انني نوفر لكم ونعطيكم شي حاجة اللي تستافدوا بها وصافي. نخدم لكم دابا ب semelle continue. الا كانت عندنا واحد semelle continue شنو كنعنيو؟ خصكم الخوت بعدا نعطيكم واحد التذكير هنايا ونميز لكم ما بين انواع ديال les semelles باش تخدم ديما les plans. خاصك تعرف les semelles اللي عندك، ماشي اي semelle راه صافي راه خدام عليها. ها نتوما نحاول نشرح لكم ونقول لكم les parties اللي كاينين. Semelle deux types، isolée و filante. Filante كتعني continue، isolée فيها جوج الانواع، semelle hook. هاد الخطرة ما كيكونش، انا راه كنديرو صافي، اما هي راه ملاقي مع poteau نفس النوع، بجوجهم كتكب فيهم نفس المادة. اذا نفس المادة ما كاين لاش نبينوا بان راه كيبان واحد الفرق ما بيناتهم، ماشي هادي راكبه وهادي. هذا انا ما خاصكمش ديروه في les plans، انا راه دابا كنشرح به. اما هو حذاري خاصك دائما ترسم hook. الا رسمتي الاستاذ وسديتي هنايا بمعنى ان هذا الجزء صافي بوحدو وهذا الجزء بوحدو، ولا حتى بحال محطوطة، بحال هي خاصها تكون متجانسة، خاصهم يكونوا بجوجهم حاجة وحده، pièce وحده، élément واحد. Isolée في هذا النوع اللي هو هذا. اذا هذا في الرسم صحيح، هذا في الرسم غلط. كاينه هذه عاوتاني، هذه حتى هي كتسمى isolée، غير هذه عندها la hauteur totale H كبيرة، فيها hauteur صغيرة، وفيها واحد nid كيتسمى nid، هذا كيعطيوك حتى هو الارتفاع ديالو. هذه حتى هي هكا صحيحه، تسدها من هنا غلط، هذه ما تسدش. الا جيتي ودرتي ليا les plans بحال ما هكا وسديتي عاد طلعتي ال poteau غلط. مزيان، هضرنا على les fautes اللي كيدير بنادم. نهضروا على semelle continue. Semelle continue هي نوع من هادو، ولكن كيدايره مثلا درت لك هذه، ها هاد ال semelle continue راه غادا تكون غادا بحال هكا، هي continue غادا. اش كيكون فوق منها؟ كيكون فوق منها mur، mur ماشي من النوعية ديال، اذا نسدوها وديك الساعة كيكون طالع mur. هاد ال mur كيتسمى mur de fondation، هذا mur. نتمنى انه يكون واضح. سمحوا لي راه هربت لي الكاميرا، انا بقيت كنشوف في يديا كنرسم وما كنشوفش التليفون. ما علينا، هذا mur، هذه هي السميله غادا. ونحاولوا نوركو شوية على الخط ديال السميل. عربت عليكم وصافي، المهم سمحوا لي وصافي. هذه السميله، هذا هو ال mur. ال mur نديروه شوية خفيف. ها هو ال mur اللي عندنا. ما علينا، هاد السميله كتسمى continue. عندنا هاد ال type هذا فيها كذلك تقدر تاخذ شكل اخر. هاهي ويكون عنده واحد العرض كبير باش يقدر يكون هاد ال mur هذا واحد المساحه، ولكن هذا ما كنظنش ما عمرني شفتو انا اصلا. نجيكم direct هاد القضية اللي عمرني ما شفتها اللي كنشوف. هذا هو ال mur اللي كتشوفو. ومنطقيا هاد السميله ما تجيش في mur، لان mur خصو يتحط عليها direction، mur عريض. هادي كتبغي poteau، هادي دائما كنستخدموها على حساب poteau، كتاخد واحد longueur صغيرة هنايا وكتفرق فيه الثقل. mur الله اعلم. مثلا الا كانت mur راه هي كتعني mur continu بحال ما هكا، داك ال mur راه غادي continu. هادي semelle continue، هادي حتى هي دابا ولات كتبان لينا لانها semelle continue، كتبقى غادا مع الدار كاملة حتى الاخر صافي. وهكا كيكون طالع ال mur ديالنا. الا قلنا بان راه هنايا كاين mur. نتمنى ان حد هنايا يكون مفهوم. اذا ال semelle جوج انواع، semelle filante و semelle isolée. filante هي continue غادا بحال ما طويلة، ما غاداش تسالي، ما عندهاش la limite ديالها، ماشي متر ولا جوج ولا ثلاثة ولا تقدر تكون 4 5، المهم غادا على حسب الطول ديال ديك l'immeuble ديالنا. isolée راه هي بانت. نمشيو نخدمو plan de fondation بال continue بال filante. خدمنا بال isolée، نخدمو بال continue. نديرو شي دار شكلها هندسي صغير عاوتاني كيف هذاك تقريبا، نبدلو فيه شوية. اش قلنا plan de fondation شي يحتاج؟ ها هو plan de masse. هكا تقول لي شنو رسمتي، نقول لك رسمت plan de masse. شنو خصني ندير فيه باش نرجعو plan de fondation؟ نصايب les poteaux. ديما كنلعب على هذا les mailles باش على الاقل هاد dessin كيكون شوية مشكل، كيمكن لبنادم انه يفهم فيه les هذوك les défauts اللي كيوقعوا فيهم بنادم. ما علينا، كنصايب هاد la liaison ما بين هادو. انا عارف ان هادو هما اللي ميمكنش يدوز عليهم chaînage، chaînage غيدوز من هنا، باش مني نصايب ال chaînage ديالي ما ندخلش في هاد الخط. ها هو ال chaînage دابا ديالي. حد انا نصايب ال chaînage مزيان. من غير انتم كما كتشوفوا هاد الحيط هذا راه ما وصلش للقنت ديال السميله، راه مخلي بينه وبين القنت ديال السميله واحد اي اي كما كتشوفوا هنايا في هاد ال plan هذا، هاد ال mur هذا اللي محطوط ليا على السميله ما محطوطش ليا في القنت ديالها، محطوط هنا تقريبا من هنا وغادي طالع، وعاوتاني من هنا وغادي طالع. بما انا مخلي واحد شوية، الا شفت انا من الفوق بديت كنشوف من هنا اش يبان لي؟ يبان لي الحيط على limite ديالو، تبان لي واحد الخريجه من هنا وواحد الخرجه من هنا ديال السميل. اذا خارجه على برا وخارجه على الداخل. هذه هي ال semelle continue. في حالة الا كان عندي الجار راه غيتحط ال mur في قنت واحد على القنت من جهة، ومن جهة لا، من جهة ضروري غادي تكون داخله. نعطيكم مثال، نخدمو جهة بان راه كاين عندي الجار، هاد الجهة فيها الجار، ال semelle ما خصهاش تخرج ليا هنايا. قلت لك ال semelle مثلا فيها مترو، اش تقول لي هنا عندك 40، غنقول لك فيها 60 مثلا، عندك نتايا مثلا هنا 40. الا بغينا ال semelle تكون فيها 60 من هنا 0 حتى 60 غتصايبها او تجي هنا. اذا هذا هو الخط ديال السميله اللي غادي تجي، غيجينا بحال ما هكا. هذه هي السميله غتكون داخل نص 20، غادي تكون كتبان ليا من هنا 20 كاملة، ولكن هذا غيدرقها، هذا غيدرقها. و normalement شحال فيها؟ فيها 60 عاوتاني من هنا 40. اذا هنا عند 20 ندير 60 وغادي نفراني، ومن هنا غادي ندير من هنا لهنا 60، وما نخليش هذا الخط يوصل ليه حتى لهنايا يتلاقى ليا، وغادا تمشي. ولكن زكاو حتى هنايا بانت ياك. voilà شنو كيكون عندنا الا قلنا اش قلنا قبيلة على ال semelle؟ ال semelle كتبدا ليا من ال milieu ديال هذا، من ال milieu ديال ال poteau ياك. هذا هضرنا عليه، قلنا هنايا كاين جار les voisins، كيتسموا les voisins. ملي تسمعوا les voisins راه عرفوا بان حداكم الجيران. الا كان عندنا هنايا les voisins صافي، اذا السميله من هنا حتى لهنا غادا تخدم 60، غادي نعبرها من القنت حتى لداخل، ندخل عندي في داري انا فين ندير 60. الا ما كانش عندي هاد ال voisin هذا، اشنو كندير؟ شنو هضرنا في الاول؟ قلنا دائما ناخذ l'axe ديال ال poteau، هو اللي غيحل لنا المشكل. L'axe ديال ال poteau، السميله تقول لي، نقول لك شحال فيها؟ تقول لي فيها 60، 60. اذا خذ من l'axe 30 ومن l'axe لداخل 30. ال poteau نقول لك مثلا فيه 20. ركزوا معايا على هاد الناحيه، ها هو نخدموا لكم شكيل هنا. ها ال poteau، ال chaînage جاي معاه من la limite. Poteau فيه 20 مثلا، النص ديال 20 هي 10، اذا حتى هنا كاينه 10. شحال بقى في ال chaînage؟ بقات فيه 20. علاش؟ لان ال chaînage كامل بقات فيه 30، لان ال chaînage كامل مثلا قلت لكم انا خذوا فيه 40. اذا من ال milieu ديال ال poteau كتبقى ليا 30 لهيه. ال semelle قلت لك مثلا فيها 60، شنو تاخذ من ال milieu لهنا؟ 30، غترسم ليا الخط ديالها، ومن لهيه 30. اذا ما غاداش تبان مع ال chaînage، تكون هي وال chaînage كيبانو قد قد. لذلك حنا ملي غادي نخدمو مثلا ال chaînage، ضروري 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 غيكون عندنا هذيك كبر من ال chaînage. اذا مثلا الا خدينا 40، راه غناخدو سميله ماشي ديال 60، غناخدو سميله ديال 80 مثلا. الا خدينا 80، غنهبطو هنايا ب 40 وغندخلو من هنا لهنا ب 40. حنا شحال ضربنا؟ 30 وبقات لينا 10. اذا هنا غادا تبان بعيدة على هذا ب 10. فهمتوا شنو قلت؟ السميله شحال قلنا فيها؟ قلت خدنا فيها 80 باش تكون سميله صحيحه. السميله على شحال فيها؟ 80. في النص شنو كان ال milieu ديالها؟ هو ال milieu ديال ال poteau. ال poteau غيدوز من هنا ال chaînage، la limite ديال ال poteau. اذا من ال milieu حتى القنت 40، من ال milieu حتى الفوق 40. ال chaînage شحال فيه كامل؟ من هنا، ماشي من ال milieu، من هنا فيه 40، ولكن من ال milieu ديال ال poteau، الا قلت لك ال poteau ديال 20 غتنقص 10، غتبقى لك اذا هنا 30 حتى ال milieu. اذا من ال milieu للفوق السميله غادا تبان ولا ما غتبانش؟ فيها 40، 40 كبر من 30، اذا غادي الا زدت ب 40 من هنا لهنا غادا تبان. مفهوم؟ الا زدت، نتمنى ان هذا يكون تفهم. راه ما عرفتش، بغيت نشرحو، بغيت كلشي يفهمو، ما بغيتش شي حد اللي ما يفهمش. ما عنديش الالوان ولا شي لعيبه باش نكمل ال pratiquement ديالي نوصلو لكم بزاف، ما عرفتش. نعطيكم سميله عاديه مثلا، افتراضا ان هذا ال chaînage، العباره تاع ال chaînage، la limite ديال ال chaînage، ال chaînage فيه مثلا فيه 40، ياك؟ Poteau فيه 20، ها هو poteau فيه 20. Chaînage كامل شحال فيه؟ فيه 40 مثلا، كامل من الفوق حتى لتحت فيه 40. الا قلت لك مقول لي من هنا حتى لهنا شحال كاين من ال milieu ديال ال poteau لل chaînage؟ بين 30. علاش؟ لان النص ديال ال poteau هو 10، مشات ليا 10، نقصت ليا 10 من 40، بقات ليا 30. الا جيت قلت لك انا السميله فيها 80، قسمها لي على جوج تعطيك 40. منين قلت لك خذها؟ خذ ليا من هنا، رسم ليا من هنا لهنا 40، انت كتقول بان من هنا 30، خاصك 10، زيد 10، هذيك 10 هذاك هو الخط اللي غادي ترسم نتايا ديال السميله. صافي، وهكا تكون رسمتي ليا 40 لهاديك الجهه وتبقى لك 40 لهاد الجهه، راه ما فيها حتى شي اشكال، غدير 40 وترسم. اذا قلنا الا خدمنا بسميله في 40، غنجيو نديرو لها بحال ما هكا مثلا، وها la fin ديالها هو الالتقاء ديالها مع السميله الاخرى. انا بعدت هكا بزاف، ولكن هي normal ما غاديش يكون هاد البعد كامل، ما كاينش شي بعد كبير. وغتجي هنايا مثلا قلت لك مازال هنا ما كاينش ال voisin، حتى هنا ما كاينش ال voisin، حتى هنا ما كاينش ال voisin، حتى هنا ما كاينش ال voisin. كاين هنا la limite، هنا راه عندك جيران، صافي ما تزيدش ليا. الا قلت لك على voisin d'un seul côté راه كنبين لك، ولا درت لك هاد les hachures هنايا في الجناب، عرف انه راه كاينين جيران. البلايص اللي تلقى فيهم هاد les hachures عرف راهم جيران، ما يمكنش لك دير فيهم جوج الحوايج، ما يمكنش دير فيهم السراجم، ما يمكنش دير فيهم البيبان، وما يمكنش تخرج فيهم السميلات للجنب الاخر ولا شي حاجه اخرى ديالك تبنيها في الجنب ديال هذاك السيد. هادو هما اهم اشياء تراعي لهم الا كنتي كتبني. ما عندك كيفاش دير تما الشراجم، جار راه باني حيط، اش دير؟ تخرج شرجم تطل عليه على الكوزينه ديالو ولا على دارو؟ راه لا يمكن. Voilà، هذه السميله. السميله الاطار الخارجي ديالها درناه، سالينا. الاطار الداخلي، من نقول لك انا فيها 80، نعتبر ليا مثلا من l'axe ديال ال poteau تزيد ب 40. زيد هنا عاوتاني، هادي من هنا لهنا 40، ما توصلش لهنا، نقص، جي لهنا 80 مثلا. دخل دخل بحال ما هكا، مغاديش تبان. ديما تنقز هادو بحال ما هكا. انت صايب شي سميله، هذه كيبان لكم فيها قوة التعنكيش. كانوا الوان، غنبين لكم بان هذا الاطار هذا كنديرو كامل مثلا بالخضر، ويبان لكم بان هذا اللون هذا كامل اللي بالخضر راه السميله. غنجي غندير لكم ال chaînage باللون الازرق مثلا، ها هو كامل يبان لكم راه chaînage. سالينا بحال ما هكا. شنو بقى لينا؟ يكون باقي لينا ال béton de propreté. الا قلت لك béton de propreté وصايب لي ال béton de propreté وراه هذا خارج ب10 مثلا على الجناب، غنقول لك l'empattement ديالو. الا جا قال لك l'empattement، شنو كيعنيو بها؟ بان هي هاد البلاصه، مثلا انا رسمت لك distance ديال الشمال هكا مثلا، وجيت رسمت فيها ال béton de propreté بحال ال béton de propreté، وجيتي لقيتي في les données empattement. L'empattement ديال مثلا 10، شنو كتعني؟ عندك في الجناب الخرجه ديال ال béton de propreté 10، بمعنى من لهنا عندك 10. الدراري، واحد دقيقة ونكمل الفيديو، جاني appel.